السلام عليكم. محركات الصواريخ التي تعمل بالوقود السائل تأخذ الغاز وتقوم بتسخينه أو تعرضه للضغط، ثم تدفعه خارج فوهة الصاروخ، وهو ما يسبب دفع المركبة الفضائية. ولكن هذا سوف يستهلك طاقة كبيرة، إضافة إلى ذلك سوف تأخذ حيزا كبيرا من الصاروخ لتخزين الوقود، ومن هنا كان هنالك حاجة لمحرك يعمل لفترة طويلة وبأقل قدر ممكن من الطاقة ويصل لمسافات بعيدة، وهذا المحرك هو المحرك الأيوني. بنى هارولد كوفمان محركا أيوني عامل في عام 1959 في منشآت مركز جلين للأبحاث التابع لناسا، واستخدم الزئبق بمثابة مادة دافعة. أجريت العديد من الاختبارات، وفي عام 1964 أرسل المحرك في رحلة على متن مسبار اختبار الصاروخ الكهربائي الفضائي، وعمل المحرك بشكل ناجح لمدة 31 دقيقة كما كان مخططا قبل أن يسقط على الأرض. جرى تشغيل المحركات الأيونية على متن أقمار اصطناعية سوفيتية منذ العام 1972 وحتى نهايات التسعينيات من القرن العشرين، إذ استخدمت بشكل رئيسي من أجل عملية استقرار الأقمار الاصطناعية في الاتجاهات الأربعة. قدم تصميم محرك الدفع السوفيتي إلى الغرب في عام 1992، وذلك بعد أن زار فريق من المتخصصين في الدفع الكهربائي المختبرات السوفيتية تحت إشراف منظمة الدفع الصاروخي البالستي لفهم طريقة عمل المحرك الأيوني. وبشكل بسيط فنحن نعرف جميعا أن المواد تتكون من ذرات، وهذه الذرات تتكون من نواة تحتوي بروتونات شحنتها موجبة ونيوترونات متعادلة، وتدور حولها الإلكترونات سالبة الشحنة، وهذا ما تستمر عليه الذرة إذا لم تؤثر عليها قوة ما. أما في حالتنا هذه فيتم إضافة وإزالة الإلكترونات من ذرات المادة المستعملة في المحرك، وهذه هي عملية التأين. وتتأين معظم المواد عن طريق القصف الإلكتروني، حيث يتصادم إلكترون عالي الطاقة وشحنته سالبة مع ذرة المادة وشحنتها محايدة أو متعادلة، وتطلق الإلكترونات من الذرة وينتج عنه أيون موجب الشحنة، ويتكون غاز المنتج من أيونات موجبة وإلكترونات سالبة ينتج عنها حالة جديدة للمادة، وهذه الحالة هي ما تسمى بالبلازما. وأحد أشكال البلازما الذي نراه كثيرا هو البرق. من المتطلبات المهمة أن تكون الكتلة الذرية للغاز كبيرة من أجل أن تستمر عملية التأين لفترة أطول. في معظم الأحيان يتم استعمال غاز يسمى بغاز الزينون، وأيضا فهذا المحرك لا يعمل تقريبا إلا في الفراغ، وسبب ذلك هو انعدام الجاذبية والمؤثرات الخارجية في الفضاء. وبعد توفير ما يلزم من أجل المحرك الأيوني، فعند حدوث عملية التأين سوف تخرج الأيونات وتندفع إلى الخلف دافعة المركبة إلى الأمام، كما يحدث في المحركات الكيميائية. بالنسبة لمصدر الطاقة فهنالك خياران لا ثالث لهما حاليا طبعا، أما ألواح شمسية لو كانت المركبة قريبة بقدر كافي لتلقي أشعة الشمس، أو الطاقة النووية لو كانت الرحلة بعيدة جدا، وفي كلتا الحالتين يتم استعمال مصدر تكون كتلته متناسبة مع الطاقة التي سوف تدفع المركبة. حسنا، نأتي الآن إلى النقطة الأهم: ما الذي يجعل المحرك الأيوني أفضل من الكيميائي؟
أولا، سرعة دفع الأيونات أعلى ب6 أضعاف من دفع الغازات المحترقة في محرك الاحتراق. وثانيا، استهلاك الوقود في المحركات الأيونية أقل بكثير من محركات الاحتراق. وثالثا، رغم أن تسارع المحرك الأيوني بطيء، إلا أنه يستمر بالتسارع لعدم وجود الجاذبية، ويستطيع أن يقطع مسافات طويلة جدا، حيث يمكن لهذه المحركات أن تصل إلى 90 كيلومترا في الثانية، أي 324 ألف كيلومتر في الساعة. ولكن في العموم فهذا التسارع يستمر طوال رحلة المركبة، فكما قلنا ليس هنالك جاذبية ومؤثرات خارجية في الفضاء. ولكن رغم كل هذا تبقى هذه السرعة لا تساوي شيئا في الفضاء السحيق، فسبحان الله الذي أبدع خلق كل شيء. أراكم في الفيديو القادم.